في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا الفرق ما بين البكالوريوس والنظام ديال الاجازه. غادي نشوفوا شكون اللي احسن، واش البكالوريوس ولا الاجازه. في نفس الوقت غادي نشوفوا شنو هو هذا النظام البكالوريوس، التعريف ديالو، الاهداف ديالو، الفرق ما بينه وبين الاجازه في المده. ونشوفوا عاوتاني النظام ديالو كيفاش داير الفاليداسيون، كيفاش غادي تفاليديه، شنو هما المواد اللي غادي تقراو وكيفاش. هادشي كامل غادي نشوفوا في هذا الفيديو هذا. اولا شنو هو النظام ديال البكالوريوس؟ النظام ديال البكالوريوس هو واحد النظام اللي عالمي، يعني معترف به من بزاف ديال الدول، وكنلقاوه في بزاف ديال الجامعات في امريكا، في اوروبا، في اسيا. يعني هذا النظام هذا الا مشيتي لشي جامعه امريكيه غادي تلقى عندهم نفس النظام، مشيتي لشي جامعه في اوروبا ولا في اسيا غادي تلقاهم عندهم نفس النظام ديال البكالوريوس. دونك هذا هو التعريف ديالو. شنو هما الاهداف ديال هذا البكالوريوس؟ ولا علاش المغرب جا وقال لك حتى حنايا خصنا هذا النظام ديال البكالوريوس؟ علاش جا؟ باش انه يحل واحد مجموعه من المشاكل كانوا في النظام ديال الاجازه اللي كان طبق من 2003 حتى لدابا. لقاو بلي راه كاين بزاف ديال المشاكل. من بين هاد المشاكل اللي كاينين في الاجازه هو انه كاين واحد الضعف كبير على المستوى اللغوي والمعرفي. يعني واحد اللي كياخذ الاجازه كتلقاه باقي ضعيف على المستوى اللغه، يعني سواء اللغه باش كيقرا، سواء خصوصا الفرنسيه كتلقاو ضعيف، وحتى على المستوى المعرفي. وثاني سبب هو الاغلبيه ديال الطلبه ما كيقدوش انهم ياخذوا لا ليسونس في 3 سنين، كياخذوها في 4 سنين، 5 سنين، بعد المرات 6 سنين حتى ل 7 سنين. يعني المده، يعني كاين هذا المشكل. والمشكل الثالث هو انه واحد النسبه كبيره ديال الطلبه كتخرج ولكن ما كتندمج في سوق الشغل. يعني سوق الشغل كاين فرق ما بين داكشي اللي كيتقرا وداكشي اللي كاين في سوق الشغل. يعني انطلاقا من هذه الاسباب المغرب قرر انه يطبق النظام ديال البكالوريوس. نورمالمون النظام ديال البكالوريوس كان غادي يدار في 2020، الدخول الجامعي 2020 2021. غير جات كورونا وخربقات كلشي وما دارش، مازال تاجل هذا العام. قبل كان غادي يطبق على جميع الجامعات ولا جميع الكليات ويولي اوبليغاتوار. دابا على حسب ما قالوا غادي يكون نظام اختياري. يعني الطالب ديال السنه الاولى عنده الاختيار انه يختار نظام بكالوريوس او النظام ديال الاجازه. والحاجه واحده اخرى اللي تزاد هو انه ماشي كاع الجامعات في المغرب غادي يكون فيهم البكالوريوس. ماشي كاع الجامعات، كانوا عزلوا واحد 7 ولا 9 ديال الجامعات اللي كاينين في المغرب هما فين غادي يكون البكالوريوس. الاخرين من بعد شويه بشويه غادي يطبق مزيان. دونك هادو هما الاهداف ديال البكالوريوس ولا علاش المغرب غادي يدير هاد البكالوريوس. دونك كيف ما قلت، انطلاقا من هاد المشاكل جا النظام ديال البكالوريوس باش انه يحل هاد المشكل اللي كاين في الاجازه، اللي حاليا ربما يلا فرنسا اللي خدامه بهذا السيستم ديال الاجازه. دابا نشوفوا الفرق ما بين السيستم ديال الاجازه والسيستم ديال البكالوريوس. اول الفرق هو كيف المده ديال الاجازه كيف ما كتعرفوا هي 3 سنين. البكالوريوس المده ديالو هو 4 سنين، يعني كتبقى مده ديال 4 سنين. ثاني اختلاف اللي كاين في البكالوريوس والاجازه هو النظام ديال البكالوريوس كيف ما قلت لكم هو نظام عالمي او لا معترف به بزاف ديال الدول، العكس ديال الاجازه اللي يلا معترفه بها فرنسا واللي كتخدم بها. يعني الا بغيتي تكمل قرايتك على برا عندك البكالوريوس غادي يكون واحد احتمال كبير باش انك تقبل في دوك الجامعات، حيت نفس السيستم، ماشي العكس، ماشي بحال الاجازه اللي كتكون شويه صعيبه القضيه. دونك معترف به عالميا، هذا هو الفرق الثاني. الفرق الثالث كيف ما قلت لكم هو انه الاعاده ديال التوجيه في النظام ديال البكالوريوس. واحد الحاجه زوينه فيه هو انه يمكن لك دير اعاده ديال التوجيه واخا انت ديجا قريتي العام الاول
شتي فراسك داك التخصص ماشي هو هذاك، تقدر تبدل التوجيه في العام الثاني بلا ما يضيع لك داكشي اللي قريتي في العام الاول. يعني ما غاديش يضيع لك، غادي تكمل. حيت قبل في الاجازه قريتي العام الاول لقيتي داك التخصص ماشي هو هذاك، غادي تبدل التخصص، غادي تعاود ازيرو في البكالوريوس. لا، داكشي اللي قريتيه كتبني عليه ولا كتكمل، ما كيضيع عليكش. مزيان. دونك هذا هو الفرق الثالث. الفرق الرابع هو انه في النظام ديال البكالوريوس تيكونوا بزاف ديال الحصص ديال اللغات، كيهتموا بواحد الشكل كبير على اللغات الفرنسيه والانجليزيه، ماشي بحال اللي يكونوا النظام ديال الاجازه كتقرا واحد التخصص كيقراوكش اللغه، قليل واحد شي سويعات وصافي. اما في البكالوريوس غادي ديروا جوج ديال لي موديول غير ديال اللغه. يعني العام الاول غادي تقرا جوج ديال لي موديول غير ديال اللغه، يعني راه ما تتعلم الفرنسي والانجلي. والفرق الثالث، الفرق الخامس اللي كاين عاوتاني هو ديال الاستدراكيه كتكون في الاخر ديال العام، ماشي في الاخر ديال كل سيمستر. في الاجازه كتكون في الاخر ديال كل سيمستر، في البكالوريوس غادي تكون في الاخر ديال كل عام. مزيان. دونك هذا هو الفرق. بالنسبه للسيستيم او الطريقه باش الا بغيتي تفاليدي في النظام ديال البكالوريوس، خاصك في الكورسوس ديالك في 4 سنين خاصك تجيب 240 نقطه. 240 نقطه الا جينا نقسموها غادي نلقاو 60 نقطه في العام، يعني 30 نقطه في كل سيمستر. يعني كل سيمستر خاصك تجيب 30 نقطه باش داك السيمستر يتفاليد عليك، وفي العام هي 60 نقطه. 240 في كل شيء. الا جبتي 240 تقدر تجيبها في 3 سنين ونص، دونك راه غادي تجيب البكالوريوس في 3 سنين ونص. مي نورمالمون راه سي 4 سنين. داكوغ. دونك هاد الاربع سنين اشنو فيها واشنو غادي تقرا فيها؟ العام الاول في البكالوريوس كاين غير بحال قلت واحد سنه تاسيسيه. يلا كدير واحد بحال قلت واحد القنطره ما بين الليسي والجامعه، سنه تاسيسيه. العام الثاني بحال قلتي جي عام مشترك، والسنه الثالثه كتكون السنه ديال التخصص، والسنه الرابعه كتكون السنه ديال تعميق التخصص. في العام الاول شنو كتقرا؟ تيكونوا شحال تيكونوا 3 4 5 6، تيكونوا 6 ديال لي موديول. 3 ديال لي موديول ديال تيكونوا جوج ديال داكشي داك التخصص اللي اختاريتي. واحد الموديول تيكون جينيرال جوج ديال اللغات، جوج ديال لي موديول ديال اللغات، وواحد الموديول ديال لي سوفت سكيلز، المهارات الحياتيه. يعني في العام الاول غادي تقرا 3 ديال لي موديول ديال التخصص، جوج موديول ديال اللغه وموديول ديال لي سوفت سكيلز. العام الاول هادشي اللي غادي تقرا. مزيان. العام الثاني غادي تقرا 4 ديال لي موديول واحد ديال اللغه وواحد ديال لي سوفت سكيلز. مزيان. دونك هذا هو السيستيم. الثالث والرابع كيكونوا شويه سبيسياليزي اولا تعميق التخصص. هذا هو لا بيداغوجي ديال نظام البكالوريوس. كيف ما قلت كيعطيو اهميه اكثر للغات اولا المهارات الحياتيه، باش انك كدير واحد لو طرافاي اسوسياتيف حتى هو غادي يركزوا عليه مزيان، ماشي باش ما يكونش داك الطالب غير تيقرا حافظ وصافي. بالعكس خصك تهبط لو تيران، تفهم، تنمي القدرات المهارات ديالك، كما تنقولوا لي سوفت سكيلز، لو طرافاي اسوسياتيف، لو فولونتاريا، كدير ان بروجي ديال لونتربرونيا، كتحس بانك اكتيف. دونك تقريبا هذا هو الفرق ما بين النظام ديال البكالوريوس والنظام ديال الاجازه. واحد النظام اللي هو عالمي كيف ما قلت لكم، كيركز اكثر على اللغات والمهارات الحياتيه. تقريبا هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. كنظن باللي دابا فهمتوا البلان ديال نظام البكالوريوس. الا عندكم شي سؤال اخر تقدر تحطوه في لي كومونتير. اي فوالا، جو دي بون كوراج.